اذا نواصلوا مع ليكزيرسيس 2 troisième بارتي. كان باقي لنا فيها واحد ليكسبرسيون ما خدينالوش الحل في لا فيديو اللي قبل. الوغ دونك كان باقي لنا غادي ناخذوا ليكسبرسيون اي اللي كتبان شويه غادي تكون فيها شويه ديال الخدمه. دونك توجور لا كيسيون هي ديفلوبي اي ريدوير. دونك باش نديروا ديفلوبمون يعني غادي نقلبوا على لا ملتيبليكاسيون. دونك بويسك عندنا هنا اولا نتعرفوا على ليكريتور لي بارتي ديال ليكريتور باش ما نوقعوش في اخطاء. دونك بويسك عندنا لا سوستراكسيون اونتر ما كايناش في لي بارونتيز. دونك هذه هي لوبيراسيون برينسيبال يعني الرئيسيه اللي كتحكم في ليكريتور. الوغ كنحصلوا على لا بروميير بارتي اي لا دوزيام partie bien sûr اللي كيتسموا les termes ديال l'écriture I. donc لاحظنا la première partie sous forme d'une puissance. donc عندنا الملتيبليكاسيون ولكن ما عندناش لو كاري هنا باش نحصلوا باش نطبقوا لا ريغل ديال لي زيدونتيتي روماركابل. دونك كيفاش غادي نتصرفوا هنا كاين اون فا ديكومبوزي سيت بويسونس. غادي نديروا لها التفكيك يعني نكتبوها سو فورم ديال moins 2x plus 1 au carré puissance 2 multiplié par moins 2x plus 1 puissance 1. يعني كتبقى فقط هكذا. دونك درنا هذا التغيير فقط باش نطبقوا لي زيدونتيتي. نمشيو الان نمروا للدوزيام بارتي. دونك موان هنا عندنا 3 فاكتور غادي نختاروا واحد 2 فاكتور ونديروا لهم ونديروا الديفلوبمون ديالهم اون utilisant la règle de distributivité de plusieurs termes sur plusieurs termes. نخليهم بنفس الترتيب. غادي ناخذ لو بروميير فاكتور افيك لو دوزيام فاكتور و بيان سور نفتحوا واحد البارونتيز. دونك اون فا غادي نتعاملوا فقط مع هاد لي دو فوالا مع هاد لي دو فاكتور ونحتفظ بهاد لو troisième فاكتور لمرحله اخرى. alors on va distribuer x sur x et 2 et après on va distribuer moins 1. لاحظوا ما غاديش ناخذوا 1 لان غادي ناخذوا موان 1 لان لا ريغل عندنا فيها البلس. دونك بحال كان نحولوا لا سيستراكسيون لاديسيون يعني غتولي عندنا x بلس موان 1 دائما شرحنا في لي فيديو اللي قبل. دونك اون فا ديستريبيي موان 1 سور x اي 2 ونتعاملوا مع لي ريغل ديال لي سيني باش ما نوقعوش في اخطاء. دونك غادي نبدا. دونك ناخذوا x فوا x سي x او كاري. لاحظوا ما غاديش ندير البلس ولا الموان حتى نشوف لو برودوي لو ريزولتا ديال البرودوي كيفاش غتكون بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك عندنا الان جو في ديستريبيي x sur 2 x fois 2 plus fois plus نضون بلس يعني غتكون عندنا x ونكتبوا x fois 2 اللي هي 2x. الان غننتقلوا لموان 1. دونك موان 1 fois x والموان fois plus نضون موان وتعطينا x. موان 1 fois 2 سي موان 2 ونحافظوا على لو troisième فاكتور. الان رجعوا نمشيو لا بروميير بارتي. هنا عندنا ايدونتيتي روماركابل اللي هي لا بروميير. دونك غادي نحولوها ل 2 ل 3 تيرم. غير هذا فقط غادي نحولوه ل 3 تيرم. A هي moins 2x و B هي 1. الوغ غتكون عندنا moins 2x le tout au carré plus 2 fois moins 2x fois 1 voilà plus 1 au carré. وما نساوش خصنا لابد نديرهم entre crochets ou bien les parenthèses multiplié par moins 2x plus 1. هذا دونك موان. الان نجيو لهذا هنا كنلاحظوا عندنا واحد السامبليفيكاسيون لان عندنا دو تيرم اللي هما متشابهين 2x moins x on factorise par x on obtient 2 moins 1 c'est 1. دونك نفتحوا بارونتيز x au carré ما عندهاش مع متبسط كما قلنا. دونك 2x moins x c'est plus x plus 1x اللي هي plus x moins 2 x نحتفظوا x moins 3. نرجعوا الان دائما عند لا بروميير بارتي غادي نحاولوا نبسطوها. موان 2x لو تو او كاري موان 2 لو تو او كاري سي 4 عطاتنا 4x او كاري بلس دونك عندنا 2 فوا موان 2x فوا 1. دونك 2 فوا موان 2x سي موان 4x فوا 1 يعني كتبقى موان 4x مع هاد البلس يعني غتعطينا بلس موان سنظن موان 4x بلس 1 او كاري اللي هي 1 multiplié par moins 2x plus 1. نمشيو الان لهاد دوزيام بارتي.
ايضا هنا بحال كنشتغلوا في deux expressions معزولين بلا soustraction. Donc moins. Donc maintenant on va développer ce produit. Le produit هذا غنديرو له développement وغادي نستعملوا la distributivité de plusieurs termes sur plusieurs termes. يعني غادي نوزعوا x au carré على هاد لي termes x و moins 3. من نكملوا بها نمشيو ل x نوزعوها ايضا على x moins 3 et ainsi de suite. يعني نمشيو ايضا ل moins 2. Donc x au carré fois donc ما ننساوش باننا نفتحوا البارونتيز دائما لان عندنا الموان عندنا la soustraction. Donc x au carré, donc on va distribuer x au carré fois x وعندنا le plus fois plus c'est plus, donc غتبقى x puissance 3 x au carré fois moins 3. donc عندي plus fois moins ça nous donne moins ونكتب 3x au carré. maintenant نمشي ل x اللي هي plus x إلا بغينا نقولو. donc x fois x donc غتكون عندنا plus x au carré x fois moins 3 donc plus fois moins ça nous donne moins 3x. نمشي الان ل moins 2 moins 2 fois x c'est moins 2x. كما كنقول كتلاحظوا ما كنحطش لو سين حتى نشوف لو ريزولتا ديال لو برودوي اللي غادي يكون اللي غادي تكتب. دونك باغ اكزومبل هنا moins 2 fois moins 3 moins fois moins c'est plus وعاد نكتب 2 fois 3 اللي هي 6. فوالا الان نمشي نرجع لا بروميير بارتي. كتلاحظوا ما كاينش سامبليفيكاسيون هنا. دونك اون فا ديفلوبي سيتادير اون فا ديستريبيي هاد لي تيرم لي 3 تيرم on va les distribuer sur les deux termes de la deuxième parenthèse. donc غنتصرف بنفس الطريقه ونحترم les règles de calcul. donc في الاول on va distribuer 4x au carré fois moins 2x. donc on va distribuer 4x au carré 4x au carré fois moins 2x غتكون عندنا moins 8 x au carré fois x اللي هي x puissance 3 لان la multiplication 4x au carré fois 1 غتبقى لينا plus 4x au carré ونستمروا بنفس الطريقه الان مع moins 4x. الوغ من بعد ما درنا ديفلوبمون لهذا لو برودوي الان ننتقل لدوزيام بارتي. اش غندير هنا كيمكن لك دير سامبليفيكاسيون او لا كيمكن اون فا اليميني لي بارونتيز سون بريسيدي دانسيني موان. دونك غادي يوقع لينا غادي يوقع شي تغييرات. دونك اون فا اليميني هاد لو بارونتيز وبيان سور حتى هاد لو سين غادي تمشي. دونك غندخل مباشره عند لو بروميي تيرم ونغير له الاشاره. عنده هنا الاشاره بليس دونك هنا غتولي موان اكس بويسونس 3 ونفس الشيء مع لي تيرم الاخرين كامل نغير لهم لي سين اللي كيسبقوهم 3x au carré موان اكس بويسونس 2 بلس 3x بلس 2x et موان 6. فوالا كنلاحظوا هنا عندنا plusieurs termes. دونك غادي نحاول on va regrouper les termes semblables ou de même famille. par exemple اللي اخذنا هذا لو تيرم moins 8x puissance 3 غادي نقلب على لي تيرم اللي فيه x puissance 3 باش نقدر ندير الفاكتوريزاسيون ونحصل على لي كالكول على السامبليفيكاسيون. دونك هو هذا فقط كاين دو تيرم. دونك moins 8 on va factoriser par x puissance 3 وغادي نحسب moins 8 moins زائد باسكو عندي هنا moins زائد. دونك نحصل على moins 9 x puissance 3. ابخي نقلب على لي تيرم اللي كيشبهوا ل 4x au carré. دونك كاين هذا وهذا وكاين هذا. فوالا دونك كاين 4 تيرم. الوغ بنفس الطريقه 4 بلس 8 سي 12 12 بلس 3 سي 15 15 موان 15 موان 1 سي 14x au carré. دونك في حالة ما إلا ما درناش شي ايرور. دونك 4 بلس 8 سي 12 12 بلس 3 سي 15 15 moins 1 c'est 14. donc غتكون عندنا plus 14x au carré. الان نمشيو لي تيرم ديال اللي فيهم x فقط. الوغ فوالا حصلنا على الديفلوبمون والسامبليفيكاسيون ديال هاد ليكسبرسيون اي. فعلا فيها شويه ديال الخدمه كيمكن الوقوع في دي زيرور ديال لي كالكول. الوغ فوالا دونك في لا فيديو الاخر غادي نبقاو دائما في لي زيكزيرسيس ديال كالكول ليترال لي زيدونتيتي روماركابل.